اقول لك تقبلين تتزوجيني؟ اي موافقة، بس شيل من راسك النرجيلة والجقاير. حاضر ولا يهمك، اشيلهن. وتشيل من راسك الفيس والتوك توك والانستا. من عيوني تدللين. وتشيل من راسك السهر ويا اصدقائك. ان شاء الله يا قلبي. وانت شو تحب اشيل من راسي؟ شيلي فكرة الزواج من راسك. تدرين ايش قد احبك، تدرين ايش قد اموت عليك، بس طبعا هسه انت راح تقولين كذاب مو؟ بس انا مو كذاب، انت كذابه انت واهلك، ونعل ابوك لا بتخلصون. أني آسفة، زوجتك توفت أثناء العملية، بقية في حياتك. دكتوره مو مشكله، اهم شيء انت سالمه. بحياتك هم شارب عرق حشيش؟ اي مره واحده. هاي شو وقت؟ بيوم اللي جيت خطبتش من ابوك. مولانا ما تقولي شو وقت تصير عندنا كهرباء وخدمات مثل البشر؟ هاي صار 20 سنة. ابني اصبر، العافيه درجات. زين مولانا اصبر، بس ليش طياح الحظ شفته وحده؟ اقول لك ابو محمد، شنو المحتوى الهابط؟ المحتوى الهابط من تخدم 30 سنة وتستلم 400 ألف تقاعد. ايه فعلا، ويجيك واحد 4 سنوات يقضيها فلوس وسفر وسيارات وحمايات خاصة، ومن يطلع التقاعد يستلم 7 ملايين. أنا أطالب الحكومة تنطيني حصتي من النفط. شو تسوي بيها؟ أريد أحرق روحي.